جينا نشربوا قهوة مع القطوط. في عيد الميلاد ديالي كانت دارت لي الساطا واحد المفاجاة وداتني لواحد القهوة ديال ال concept ديالها هو انك كتشرب قهوة مع قطوط دايرين بيك. مع كتدخل كياخذوا ال commande ديالك وكيصيفطوك، كيطلبوا منك تحيد السبرديله ديالك وتغسل يديك مزيان بالماء والصابون. هي راه التجربة ما كتستاهلش هاد الضجة كاملة باش ما تضيعوش وقتكم مع هذا الفيديو. مع كتدخل كتلقى هذا الكتاب اللي فيه السميات ديال المشاش اللي كاينين دايرين بيك باش كتعرف عليهم. الاخر ايامنا ولينا نضربوا normal مع المشاش. من بعد كتكتشف بلي راه ضيعتي فلوسك، حيت كتلقى واحد الكتاب فيه بزاف ديال القوانين، ممنوع تفيق مشاش من النعاس، ممنوع تهزهم من الارض بيديك، ممنوع تبرزطهم، ممنوع دير لهم، يعني بقى كتشوف فيهم. بديت كندير لهم شوية ديال البلبلة باش نفيقهم، واش حنا جايين من ساوثهامبتون حتى لندن ومخلصين رزقنا باش نتفرجوا فيكم ناعسين نتوما مراض. حاجة وحده اللي كتحسب للمشاش هي انك كتحس بهم كيجروا منك هذيك الطاقة السلبية اللي كتكون عامر بها، داكشي علاش مزيان يكون عندك شي مش في الدار. الاخر قلت للساطا شي كون مشينا للمغرب نعطوا سوق الصالحين شوية ديال سيدي 260 الف مشو مشا غادي يبانوا لك جايين، غتولي انت تعلمي تقول لهم تصب تصب، غتولي انت مطايفه معاهم. هاني واخا تخويره ولكن عفاط عزي.